السلام عليكم لجميع متابعيني الكرام أينما كنتم. أشكر جميع المتابعين المستمرين ويانا، ربي يرضى عليكم، أشكركم جزيل الشكر، ربي يشفيكم ويشفي مرضاكم، وألف رحمة على أمواتكم، أموات المسلمين، آمين يا رب العالمين. واليوم كل سنة هذا الوقت 15 يوم يجون هنا جمشي، هذا المحلات دول عربي دول أجنبي يجون هنا يجيبون حجارات، يجيبون غراضهم يبيعونها، من الملابس، من كهربائيات، من أشكال أنواع، كلها دكاكين أكو، وأكو هيجي مسوين شوادر. ونشوف لكم الحجارات أشكال أنواع شلون حلو. هلو، هذا محل أمريكي، المرة واقفة عليه شلون مرة محترمة حلو. زناقين هذولا الحجارات وزناقين ما شاء الله. الله يرزقكم ويرزقنا من واسع فضله، آمين يا رب العالمين. شوفوا اكو بيها محلاتهم، باوع كل مكان بيها محلات هذولا كلها يبيعون كل شيء، حجارات اشكال انواع. هذول من افغانستان، باكستان، دول عربي اجنبي. هاي من المغرب، هذاك رجال، هذاك هو مغرب لابس جاكيت، خال هذا المرة وياه من المغرب، حكيت وياهم. ودخلنا شهر شعبان، اللهم بارك لنا شهر الشعبان وبلغنا رمضان الكريم لا فاقدين ولا مفقودين، اللهم آمين يا رب العالمين. هذا الرجال مرته، هذاك مرته من أهل المغرب، حكيت وياهم وتعارفت وياهم. وتحياتي لأهل المغرب، مصر والسعودية ولبنان وسوريا، عراق، أهلنا الغاليين بالعراق وجميع دول العربي الأجنبي وتركيا، كل المكان والأجنبي. وتحياتي لكم سالمين وغانمين، اللهم آمين يا رب العالمين. هسه نروح ندور على ذاك المكان، هذاك الصفحة من جمشي. اكو مكان لي غاد من جوا الجسر، لي غاد هم اكو، نخلص هنا ونروح. شو هالحجارة ايش كبره، شوفوه، شوف هذاك المكانات فوق هم اكو غرف، شوفوا شلون حلو.